بحبك مش مجرد كلمة بتتقال على اللسان، ده أنا من يوم ما عرفتك حسيت إني بقيت إنسان. نظرة عينك دوبتني بجمال الدنيا، حسستني سيبك من كل الكلام الحلو اللي بيتقال، حبي ليكي مش زي كل اللي حبوا علشان أردد كلامهم، ده الكلام من كتر ما بيتحفظ وبيتنقل الحب سابهم. الحب مش اني احفظ كلام حلو وجميل واقوله، الحب ان حضني ما يدفيش غيرك، الكلمة تطلع من بقي ما يفهمهاش غيرك. لما بتوحشيني قلبي بيدق سريع وانا القلب بطيء، بتوحشيني على طول، بتوحشيني على طول. طب ليه بتوحشيني؟ يمكن عشان من الضياع نشلتيني، ولا في عز حزني فرفشتيني؟ مش مقامك ان اوصف جمالك في قصيدة ولا بيت شعر، ده القصيدة قصاد جمالك ولا شيء، كفاية قلبك البريء. وبعدين ليه الناس عايزان اوصف ملامحك وبس؟ ما بيطلبوش ليه ان اوصف روحك او اقول صفاتك؟ مفيش شيء في عمري فاتك لحقتيني قبل ما اموت، بس ازاي اموت وانت معايا؟ روحك وقلبك بقوا ويايا. بحب اغنيلك، بحب اغنيلك، بحب ارسملك قلب احمر صغير، والسهم اللي بيبقى فيه ده عشان بغير. يوم ما شفتك حبيتك، في نفس اليوم اتمنيتك، شفتي فيكي صفات كل البنات، اختبرتك وهنتك، اتحملتي كل الاهانات، عرفت ساعتها انك جوهرة، عمري ما هنسى صورتك حتى لو هعيش في مقبرة. ممكن اوصف الغمازة، ممكن اوصف الغمازة، انا لو هوصفك هقعد سنين اوصف في جمال العين، اما الشعر والشفايف والحواجب والبياض مش هوصفهم عشان ده عيب. ممكن اوصف الغمازة في ضحكتها بتبقى استاذة، تخرجني من همومي واحزاني، اقول ليكوا ايه تاني غير انها بتحبني حب على غير العادة، قادرة تحول مدينة أحزاني لمدينة سعادة، ده نقلبها ونبضها وروحها وحياتها. أما عن صوتها فهو لحن من أجمل الألحان، وبأكد ليكو إني من ساعة معرفتها إني بقيت إنسان.